هاتي. زيح. ايوه ايه شطوره. برافو برافو كمان. تعال اشتغلي عنا. خلص تعطي. هلا هلا عيال هلا. أنا كثير اليوم مبسوطة إني أنا زرت السلط لأول مرة، وزرت المعالم السياحية. قديش السلط حلوة، يعني أنا بنصح كل شخص بيجي على الأردن ومن محافظات الأردن إنه يجوا عن جد على السلط. أهل السلط النشميين المضيافيين. كثير مبسوطة، وخاصة اليوم إنه اليوم عيد الاستقلال الأردني. أنا بشكر طبعا مدينة السلط اللي استقبلتنا اليوم، وبشكر كل الشباب اللي كانوا معنا، وتحياتي لكم. طب شو أكثر معالم عجبتك في السلط؟ عجبني السوق كتير، الكنيسة عجبتني، يعني ما في منطقة محددة، كل المناطق حلوة. وحبيت كمان الحجر الأصفر اللي قد إيه بيعطي برودة وقد إيه فيه جماليات، فأنا كتير مبسوطة عن طب تحكينا عن شعورك عن زواجك بالسلط، عن العرس. والله شوفوا اليوم يعني تزوجت من مزز السلط عريسي، وكتير حبيت اللبس اللي لبسته، أكيد يعني بتشرف. مش قادرين ساعدتنا. يعني طيب نحكي كيف شفتي استقبال أبناء السلط إليك؟ والله استقبال أبناء السلط يعني ما بدي أحكي قديش هن مضيافين وجدعان وكلهم وقفوا معنا وراحوا معنا بالتور بالسلط، فأنا كثير مبسوطة منهم، وأكيد يعني مش جديد على شباب السلط أكيد.